في نهاية كل برنامج تلفزيوني بنلاقي عبارة واضحة جدا. ايه هي العبارة دي؟ جميع الحقوق محفوظة. يكاد مفيش برنامج تلفزيوني مش بنلاقي فيه العبارة دي، وحتى في الكتب والروايات والقصص والمجلات بنلاقي فيه نفس العبارة، جميع الحقوق محفوظة. فايه معنى جميع الحقوق محفوظة؟ وما هي حقوق الملكية؟ ده اللي هنتعرف عليه في حلقتنا النهاردة ان شاء الله. تابعونا. قبل ما ندخل في موضوع الملكية الفكرية كمفهوم وأهمية، لازم نعرف ما هي الملكية الفكرية كمصطلح. الملكية الفكرية عبارة عن كلمة مكونة من جزئين. الجزء الأول معناها الملكية، وهي جاية من الملك، وتعريفها على حسب القانون الاختصاص بالشيء دون غيره، ويحق لصاحبه التصرف به مباشرة. ده التعريف العام للملك أو من الناحية القانونية. أما الجزء الثاني هو الفكرية، وأصل الكلمة الفكرية هي الفكر أو الذهن، هو استخدام العقل في شيء معلوم بغرض الوصول إلى شيء مجهول، أو تعريف تاني ليه تكون الآراء والأفكار في عقل الإنسان وبلورتها في نصوص، وتدبر الأشياء بالتأمل وأعمال العقل. بعد ما عرفنا معنى الملكية الفكرية كمصطلح، ندخل في فهم وتعريف المعنى العام للملكية الفكرية. الملكية الفكرية لها أكثر من تعريف، هنذكر بعضا منها. التعريف الأول هي حصيلة إبداعات البشر في اللي وصلوا ليه من اختراعات، وممكن نسميها الملكية الذهنية لأنها نابعة من الذهن، زي حق المؤلف مقابل جهوده في التأليف، والمخترع على جهده حتى وصل لاختراعه، والتاجر في اللي وصلت ليه علامته التجارية. ده أول تعريف ليه. أما التعريف الثاني وده تعريف الإدارة البريطانية للتنمية الدولية، تعرف حقوق الملكية الفكرية على أنها حقوق يمنحها المجتمع للأشخاص والمؤسسات بصورة رئيسية لأعمالهم الإبداعية، كالاختراعات والمؤلفات الأدبية والأعمال الفنية والرموز والأسماء والصور، تصاميم المستخدمة في التجارة بشكل رئيسي. فهي تمنح المبدع حق في منع الآخرين من استعمال ما يملكه بصورة غير مسموح بها وبدون موافقة المالك لمدة محدودة. نوضح المعنى بشكل أكبر أن الملكية الفكرية هي عبارة عن حقوق يمنحها المجتمع والقانون للمؤسسات والناس لأعمالهم الإبداعية، زي الاختراعات والمؤلفات الأدبية مثل الكتب والروايات والقصص وغيرها من المؤلفات الأدبية، والأعمال الفنية زي الأفلام والصور والموسيقى وغيرها من الأعمال الفنية، والصور والعلامات التجارية والتصاميم المستخدمة في الأعمال الصناعية. فهي بتدي الحق للمبدعين سواء كانوا أشخاص أو مؤسسات في أنهم يمنعوا غيرهم من استعمال ما يملكونه إلا بإذن أو تصريح منهم، وده طبعا بيكون لمدة محدودة من الوقت، قد تتجاوز 20 عام أو حتى 100 عام. يعني أغنية أو كتاب لما بتاخد حقوق ملكية، إيه اللي بيحصل مع أصحابهم وايه اللي يقدر يعملوه؟ اغنيه لو خدت حقوق ملكيه فبيبقى في حق للمنتج في انه يمنع اي قناه تلفزيونيه انها تنشر الاغنيه او تشغلها عندها الا باذن او تصريح من المنتج نفسه، او اي شركه تاني تاخد الالحان وتعمل لها اغنيه جديده او الكلمات وتعمل توزيع جديد. كل ده طبعا بيبقى ممنوع بسبب حقوق الملكيه. وكمان الكتاب اللي بياخد حقوق ملكيه بيبقى الحق لصاحبه او المؤلف انه يمنع اي شخص انه يقتبس منه او يعيد نشره او حتى طبعه. التعريف الثالث هي تعريف المنظمه العالميه للملكيه الفكريه، والتي تعرف باسم ويبو. تعريفها الملكية الفكرية هي أفكار إبداعية ينتجها العقل البشري، فهي مصنفات أدبية أو فنية من رموز وأسماء وصور، كما تشمل اللوحات الزيتية والمنحوتات والصور الشمسية أو الصور الضوئية الفوتوغرافية، والتصميمات العمرانية في البناء، أو الروايات أو المسرحيات أو الأعمال الشعرية أو ما شابه ذلك من الكتب، كما تشمل الملكيات الصناعية التي تضم العلامات التجارية والبيانات الجغرافية وبراءات الاختراع والرسوم والنماذج الصناعية. والتعريف الثالث الملكية الفكرية هي عبارة عن منتجات معنوية أو فكرية، حيث أن الأصل في تعريفها هي حقوق الطبع أو النشر وما يتبعها من حقوق مجاورة كحق البث والأداء. والهدف من هذه الحقوق أنها تقدم معرفة عن طريق إتاحة تقديم المعلومات. والجوهر من الحماية أنها بتدي الحق للشخص في حماية ما أبدعه والتصرف به كما يريد، ويبقى ليه الحق أنه يمنع غيره من استخدامه إلا بإذنه وموافقته. وبيكون دور الدولة هنا انها بتضع طريقة لحماية هذه الحقوق، فبتسن القوانين لمعاقبة المعتدي على الحق
سواء كان الشخص ده عايش أو بعد موته بسنين طويلة حسب نوع هذه الحقوق. ومش بتقتصر الحماية على المالك بس، ولكن بتقتصر الحماية على المستهلكين أيضا، لأنها بتحميهم من الغش والخداع. بعد ما عرفنا أبرز تعريفات الملكية الفكرية، وده طبعا في تعريفات تانية كتير، اتضح لنا ان في نقاط رئيسية في تعريف الملكية الفكرية. رقم 1، الملكية الفكرية مرتبطة بابتكار وابداع واختراع والتميز، وليس مجرد افكار عادية، اي انها يد بحاجة جديدة ما كانتش موجودة قبل كده، او انها طورت شيء كان موجود ولكن باسلوب جديد. النقطة الثانية، الملكية الفكرية هي شيء معنوي فكري غير ملموس حتى لو تحولت الفكرة لشيء مادي. النقطة الثالثة، الملكية الفكرية بتدي الحق لصاحبها انه ينتفع بيها معنويا وماديا. النقطة الرابعة، ان الملكية الفكرية مرتبطة بمدة زمنية محددة حتى لو طالت المدة، ولكن ليست للأبد، او في بعض الأحيان بتتجدد بشكل تلقائي زي العلامات التجارية. النقطة الخامسة، الملكية الفكرية حق من حقوق الإنسان، بتحتاج لمنظمات وحكومات وقوانين علشان تحميها، والأفراد بمفردهم ما يقدروش يحموا إبداعاتهم بنفسهم. من خلال كل الملاحظات والتعريفات نقدر نستخلص المعنى المختصر للملكية الفكرية. الملكية الفكرية هي عبارة عن نتيجة فكرة إبداعية بالعقل البشري يمكن تحويلها إلى شيء مادي أو معنوي، وتكون ملكا لصاحبها يستطيع الاستفادة منها لعدة سنوات، وتبقى الاستفادة الأدبية إلى ما لا نهاية كحقه في نسبها إليه، وهي حق من حقوقه وجب حمايتها عن طريق القوانين والأنظمة المطبقة. في الحلقة القادمة إن شاء الله سوف نتعرف على تاريخ ونشأة الملكية الفكرية وأهمية الملكية الفكرية سواء كان لصاحبها أو للأفراد والمجتمعات. دمتم بخير. كان معكم أحمد يوسف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.